فمك. السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كيف بقيتوا مع الصحيحه؟ العواشر مبروكه وبالصحيحه والسلامه، ودخل علينا هذا العيد بالصحيحه وبالرحمه يا ربي، وجعل سيدي ربي يرحم الامة ويرحم غير كثر هذيك البكمه مسكينه. كما كتشوفوا حنا دابا غنجي ندخلوا في ايام العيد ان شاء الله بحول الله. دابا ما بقاتش، بقات سيمانه. حنا غنشاركوا معكم حليوه على قدنا بسيطه، وحنا كنمشيو غير الحاجة البسيطة. كما كتشوفوا هنايا انا عندي هنا جوج كيسان ديال الزيت، وعندي 250 غرام ديال الزبدة رابعه، وهنا جوج بيضات، خمارة. انا هذا ديال التمر كندير فيه الخميره باش كيجيني شي شوية، كيعطيك شي شوية ديال هذا. وانا غنعبر جوج كيسان ديال سنيده. هادشي المقادير اللي فيها انا. والتمر ها هو كان عندي شريته هكا مصوب، والطحين على حسب الخليط. ومني غنجيو نديرو عاوتاني سكر glacé كي قال هذاك، نجيو نفندو ديكشي. راك عارفين الحليوه ديال التمر كاين اللي كيديرها بحال الساقيه، كاين اللي كيديرها كيقطعها هكا بحال المرصويات، كاين اللي كيديرها بحال كعب غزال، كاين اللي كيديرها طويلة. انا كنديرها مخلطه طويلة وكنديرها بحال كعب غزال بحال. المهم الحليوه ديال العيد بغينا نشاركوهم معكم. باقي دابا نصاوبوا شي حويجه وحده اخرى ان شاء الله نشاركوهم معكم. انا ما درت لهمش bye bye، يلا جلس حدايا ودير لهم bye bye، راه متوحشوك. دير لهم bye bye، دير لهم bye. ايوا جلس جالس وانت دايك النعاس قيل صايم. انا ما لقيت لي صورني، كنت دايرة غير في السيبوره ساعة مهرسه. انا كان هذا وهي بحالي واكله الخرشيشه كتميل. جات غير مرات لوسي هي اللي كتصورني. دير لهم bye bye، دير لهم bye bye، bye bye، دير لهم bye bye، دير لهم، دير لهم. ميمتي الحبيبة يا ميمتي، بسم الله. لا bye bye، لا bye bye، bye. انا ما غنديرش الكيسان عامرين بزاف، هذا عمرته لحقاش كتفند في السكر glacé صراحة الله. ما الاخر عمرته بزاف، بحال غندير غير جوج كيسان مملوئين. بسم الله. لا ديري، ها لا ديري، نديرو حليوه. رايه ها هي. علاش ما عجباتكش؟ البال يديا كايحرقوني، رمضان غلب عليا. تا ميمون ما كاينش دابا، ميمون خرج. ميمون اللي فين كنديرو معاه الفيديو خرج لنا وخلانا. انا ما غنديرش البيض هو الاول، غنساعد غير بشوية ديال الزيت. البرد هاد النهار. حليوه حليوه. نو درتي لها، نو درتي الحليوه. انت تعطس لي هنايا، انت دير لنا الدوانه. ها انت تعطس لنا صاحبي هنايا في الحلوة، يدير البنه باش تجي بنينه. العطسه ديال احمد وغتجي الحلوة بنينه. مروحة حبيبه. نو هذا هذاك التمر. انا ناكل. يلا ها نتوما هي ولات كريمة. ها نتوما ها كانت باردة وبسنيده في الاول كتطلق وبسميتو بالزيت. انا براسي كنت كنسبق البيض كانت كتبقى لي. حيدي يديك. انا غندير الطحين شوية بشوية، والخميره غندير غير وحده. انا كيعجبني فيه الخميره الصراحة الله. حتى التالي عاد غنديرها. هو هذا، هو ها هو هذا. يلا انا غنكمل العجينة بالخليط ديالي، وديك الساعة نتوما معايا. الله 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 الله. يلا ها العجينة ديالي ها هي، هي وجدات. التمر ديالي هو هذا. انا ما درت معاه الصراحة الله حتى حاجة. سمحوا لي راه الكاميرا راه قبلتي دايرة غير على السيبوره على سداري، ما كاينش لا اللي يصورني لا والو. البارح كانت مرات لوسير غنعاود لكم قايصه. انايا بديت العجينة غير ربي ما درتلهاش خميره، غير ربي بدا غير العجينة الصابلي. ما درتلاش الخميره وما الضياف كيجيوني، صافي حبس خليتها هكاك. دابا حتى الصباح انا عاد نط من العصا، انا عاد غادي نديرها. العجينة ديالي هي هذه وسميتو والسكر glacé. فاش كنفند انا كنفند في هذا spécial، هذا اللي مزيان، انا هذا اللي كنستعمل انايا صراحة. الله اللي كندير في وسط، لا درت شي حاجة في وسط العجينة ديال الصابلي، مرة كندير سنيده مرة كندير الاخر غير العادي صراحة الله. ولكن اللي كيجي التفناد الغريبة شي حاجة مازال عاد غنشارك معكم غريبة. ان شاء الله يا ربي غادي يسافر الا كتب كي قال هذاك الله، والله يجعلو سفر خير ان شاء الله يا ربي. في العيد غادي يسافر، غنمشي مع صاحبو غيخدم، غادي ندير له شي شوية ضروري، غنمشي عند صاحبو ضروري ندير له شي شوية يديه في يديه. انا عاد غادي ندير له شوية ديال غريبة. يلا خليكم معايا دابا ما تمشيو فين. انا غنصاوب لكم العجينة ديال هذا كيفاش كنديرها في التمر. انا واخا كندلكها ما كنطلع ما كنهبط، كندير غير شي شوية. انا ما هذه ديال التمر ما كنحتاجش معاها شي صعوبة شي حاجة، كندير غير شوية وكندير لها غير هكا. هذه كيما درتي لها، درتيها طويلة، درتيها كيما الكعبة، كيما درتي لها كتجي زوينة. انا ما كنحتاج لا موس، ما كنحتاج حتى شي حاجة، كنديرها غير هكا باش ما تسفليش العجينة الحرارة. وكتذوب كترخى. هانتوما كتبني التمر دايرة له هكا هذا. هانتوما كندير له غير هكا بيديا، كنحتاج لا هذه لا هذه. انا شعبية مع اختكم ديما كنقطع غير بيديا، ما عنديش حاجة مع ديال الموس ولا شي حاجة. ندير لها هكا على الطبلة، راكم عارفين اختكم لا potager لا حتى شي حاجة، الطبلة وصافي. انا كنخدم غير على الطبلة اللي كان عندي واضح وباين، انا ما كندرك حتى شي حاجة. هانتوما اللي بغات بحال دابا هكا دير لها بحال شكل هكا الكعبة. هانتوما كتفند كتجي دارقه. سمحوا لي راه الكاميرا بعيدة. هانتوما هكا الا جاتكم طويلة غادي تنقصيها هكا شوية من هانتوما كتجي ديك شوية ديال التمر دارك بالعجينه وصافي. كل اللي بغات غير تقادو تخلي غير هكا سيكار صبيبعات كما كنقولوا حنا هكا، اللي بغات دير له هكا ماشي مشكل. المهم اختيارية، كل واحد وكيفاش جاتو يدير. كاين اللي تجبدي غير العجينة هكا وديريها في يديك وتكمسيها هكا في هذا وصافي. هانت العجينة كتصيبها طرية ما كتعذب ما والو. كل اللي ما كيبغيش يدير لها الزبدة كيدير غير الزيت والبيض. العجينة عادية كما كنقولوا حنايا، déjà كنا كنقولوا بشكيطو كما كاطو عادي وصافي. انا كتعجبني هكا كتجي كي الكعبة هكا كتجي كي الهلال كتعجبني. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين، راني غير بوحدي كنمشي للفران ونجي لهنايا. يلا خليكم معايا تابعوني. راه كما شفتوا الحليوه، سمحوا لي دابا راني شاده غير بيد وهذا راه جاتني الكاميرا راه فينا بعيدة، ما كاين اللي صورني لا والو. السكر glacé ها هو انا فين درتو. هانتوما تبارك الله، حقاش انا درت 1.5 كيلو، شوية يدي هو شوية عاوتاني. راك عارفين الوالدين كنفكروهم، دابا الوالدين راهم حدانا. ضروري خصك تعطي هنا وهنا طريف في يديه رضوان في يديه، ولا انا عاد غنزيد ان شاء الله غريبة دابا نشاركها معاكم. هانتوما تبارك الله والله العظيم الا كيجي لا غزال كتعجبني انا هذه ديال التمر. انا غادي نفندها هنايا. انا بدرت في هذا البانيو هذا باش كيسربيني، راكم عارفين دابا المغرب هذه خص بنادم يوجدها، هذه خص ضروري الانسان. انا ما عندي هنا الصراحة الله ما تصاب عندي حتى حاجة والله العظيم. زعما اش غنقول لكم، الله يكفيها من عنده وصافي، وحق الله زعما ما شاء الله وصافي، وحق الله العالي العظيم الا هادشي اللي كيخلع والله. اللي مشيتي ليها كتصيبها كتكوي، اللي مشيتي ليها والخضاره كتمشي لها، هذا كيبيع بثمن هذا بثمن. اللهم هذا من كره، ماشي الزيادة غير من عند من راه الزيادة حتى من العرب ديالنا حنايا المواطنين، راه حتى حنا منهم كلشي. وواحد مطيشه هنايا كتشريها من عنده كيقول لك 3 كيلو ب 1000 فرنك، وواحد كيبيعها ب 100 ريال 80 ريال، وهي بحال فوتوكوبي ديالها. هادي راه ما يمكنش، لا ما يمكن بالله. والله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يكفيها من عنده، الله يكفيها من عنده. وانا داري التمر كنزيد فيه كاوكاو مهرماش، نزيد فيه والله الا دابا تا الزهر ما تصابش عندي باش نديرو له، قسما بالله. المهم اللي قسم الله هو هذا، ربي راه شاهد علينا كيقول هذاك اللي كتب الله هو هذا، كتب لنا الله في الرزق حنا كنديروه. اما الحاجة من فوق اللي ما كانش مكتبه لك راه ما غيديرها حتى شي واحد. حنا غاديين غير مع الساهله الحمد لله، اللهم لك الحمد. يلا خليكم معايا، انا غادي نكمل بالتفناد ان شاء الله. يلا الحليوه ديالي هي وجدت، يعني بالكم انا كي قالت خديجة بعدا الله يعطيني الصحة. كل واحد كيخلي علاش كيترحم. هانتوما والله لا قسما بالله ما شهيتكم فيها لا جا، وهذه راها ساهله ابسط ما يكون، هذه والله العظيم ساهله احسن حاجة والله العظيم تبارك الله. الا كتجي غزاله، انا نحلكم غير بيد وحده نتوما وكتجي هشيشه هانتوما. والمهم شتي المسكين راه ملي كيقول لك المسكين ما يعيش راه عايش، حنا عايشين باش قسم لنا ربي وحق الله العظيم الا عايشين الحمد لله. كاينه الحاجة البسيطة، حنا ما قالك البس على قدك يواتيك، حنا غير على قدنا، ما غنديرو كركاع ما غنديرو لوز. حنا تسلو درنا فيه نص كيلو ديال النوا، مالو ما جا السلو والله العظيم الا جاي لا زوين، ماشي راني كنقولها غير فمي وراني زعما كنتفخم، والله الا كيجي زوين. المهم المسكين عايش الحمد لله، ربي ما كيخلي حتى شي واحد بلاش. هذه هي الحلوة البسطاء، والله الا لقينا مع اللي ما احسن منا، وإلا لقينا كي قال هذاك مع الدراوش. وهي هذه اللي كتشوفني في هذا الفيديو هذا ما تخليش وليداتها بلاش. راه بنادم واخا التمر كيما كان يمشي يشريه، كاين كيتشري معلب، كاين اللي كيتشري هكاك تشريه وتصاوبوه في الدار، تفورو وتزيدوا شوية ديال القرفه وتزيد. انا والله ما زدتو شي حاجة قسما بالله، ما زدتو شي حاجة، مزروبه ومريضه عيانه في راسي صافي، ما درت غير اللي قسم الله درتو. ايوا نتمنى من هذا الفيديو يكون عجبكم، ما تنتخنوش علينا باللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير، وبارطاجيو الفيديو مع العائلة والحباب باش تعم الفائدة. وكي قال هذاك باش يوصلكم كل شيء جديد ان شاء الله بحول الله. ونتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ونكون خفيفة على قلوبكم، ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، ونتمنى تكون غير عجبتكم والله العظيم. زعما الصراحة الله نتمنى غير تعجبكم، وردوا علينا كي قال هذاك بالتعاليق ديالكم، وكنشكركم بزاف. ما بقى لي غير نقول لكم بسلامه الى الفيديو القادم ان شاء الله.